عليكم البنات، مرحبا بكم معايا اليوم في وصفه جديده وسهله وبسيطه كما كنعودكم ديما. اليوم غادي نديروا عصير منعش بارد وكلشي تقريبا الاغلبيه كيديروه، ولكن غير هو بنكهه زوينه وحلوه وما تحسوش كاع بديك المذاق ديال الحامض. نتمنى انه يعجبكم وانكم تجربوه وتخليو لي التعليقات ديالكم. اليوم غادي نديروا موخيتو، اي العصير ديال الحامض بالنعناع بنكهه النعناع. غير انا اليوم غادي نزيد فيه الفاني. غادي نحتاجوا اليوم ان شاء الله نص كاس، اللي غير هو الكاس اللي غادي تعبروا به المقادير، هو نفس الكاس اللي غادي تعبروا به كلشي المقادير. عندي انا هنايا نص كاس ديال سنيده ونفس العبار ديال الحامض، عصير ديال الحامض، نص كاس ديال عصير الحامض بجوجهم عندهم نفس العبار. عندي هنايا اطرو ديال الماء بارد يكون مقلاصي، ها كيف كتشوفوا فيه شويه ديال الثلج، وعندي 10 ديال الورقات ديال النعناع، واحد فاني الزا فاني. غنبداو على بركه الله. غادي نديرو الزا فاني بارد، غادي نعشكم في هذا الصيف، ها هو. وغادي نضيفو سنيده ديالنا، وغنضيف 10 ديال الورقات. انا ما عنديش اطرو مكمول ديال الماء، غادي غير نطحن، غادي نضيف الكميه المتبقيه من الماء. غادي نطحن كل شيء كما راكم تشوفوا. غير بشويه حيت عامر. وبالنسبه عندي هنايا نسيت ما قلت لكمش مكون اساسي اللي هو الروح ديال النعناع. الا ما عندكمش الروح ديال النعناع تقدروا تستغناو عليه، ولكن كيجي زوين. الا عندكمش الروح ديال النعناع ديروا الروح ديال السيترون، ديروا الروح ديال الحامض. يعني مهم يكون الروح ديال واحد من المكونين، يعني يا حامض يا نعناع. غادي نطحن مزيان كما راكم تشوفوا. من بعد ما طحنا غنجيب واحد الصفايه، انا كنت درت شويه من هنا، نقصت شويه من الكاس، غادي نصفيوه باش ما يبقاوش فيه داك النعناع وداك الحاجه اللي كتكون يعني كديرونجي في العصير، نعناع سكر ولا اي حاجه، الشوائب على هذا الشكل. بصح صدقوني منعش بزاف وطبيعي. بغيتو تنقصوا نسبه السكر نقصوها، يعني ماشي ضروري ديروا السكر كامل كما انا درت، تقدروا تنقصوا ماشي مشكل. غادي نضيف الروح ديال النعناع. بالنسبه للروح النعناع بعلقه كبيره او لا تقدروا تزيدوا ماشي مشكل. صافي غادي نرجع نصفيه ونديرو في واحد القرعه ديال العصير. كما راكم تشوفوا انا جبت شويه ديال شرائح الحامض، كنت قطعتهم وخليتهم لرمضان في كونجيلاتور في المجمد، وجبت اوراق ديال النعناع، وغادي نكب دابا العصير ديالي على هذا الشكل كما راكم تشوفوا. نتمنى انه يعجبكم، صراحه رائع وبارد منعش. تقدروا توضعوا اي حاجه بغيتو، مكعبات الثلج الا بغيتو تزيدوهم باردين، بغيتو تزيدوا اي حاجه، اي فاكهه بغيتو تزيدوها هنا تقدروا تزيدوها، توت، عنب، اي حاجه، كيجي رائع. ها هو العصير ديالنا. نتمنى انه يعجبكم، وان شاء الله حتى الفيديو الجاي باذن الله بوصفه جديده ديما كما كنعودكم دائما. واللي ما ابوناش ابوني، والى عجبكم الفيديو فعلوا الجرس وديروا لايك. شوفوا البنات، هذا هو مخيط ديالنا، العصير ديال الحامض المنعش. نتمنى انكم تجربوه، سهل وفي متناول الجميع، وحاجه اللي رخيصه وبارده وطبيعيه. نتمنى انكم تجربوه، كيجي زوين بزاف وكيجي بنين. واللي ما ابوناش ابوني، ولا عجبكم الفيديو ديروا لايك ان شاء الله، وفعلوا الجرس يوصلكم كاع الجديد ديالي. وشكرا ان شاء الله حتى الفيديو الجاي.